مرحبا، أنا زارة. أتمنى كلكم تكونوا كويسين في الوقت اللي احنا فيه ده. احنا كلنا في البيت، أنا في البيت، كلنا في البيت، وكلنا مشدودين وجسمنا ناشف. ممكن جسمك ناشف شوية، ممكن زعلانة شوية، وعشان خاطركم أنا عملت الفيديو ده. احنا النهاردة هنعمل شوية استرتشات وحركات يوجا مع بعض. انتي بس مش محتاجة غير جسمك والسجادة. كل استرتشات سهلة قوي قوي وكلهم على الأرض. وكل استرتشات دوت هتفك جسمك، هتفك مخك، هتريحك من الستريس والتنشن الوقت اللي احنا فيه ده. لو انت قاعدة في البيت شوفي الانستغرام بتاعتي، شوفي الفيسبوك بتاعتي، اللينك تحت في الديسكريبشن. وكمان لو عجبك الفيديو دوسي على اللايك والسبسكرايب. لو جاهزين يلا بينا، وخليكم في البيت. #stay_home. يلا نبدأ. اقعدي بطريقة مرتاحة واخد نفس كبيرة، ولما انتي بتطلعيه طلعي كل الستريس اللي في جسمك. خلي ظهرك مستقيمة واخد نفس وتطلعيها، اخد نفس وتطلعيها. فك جسمك بالنفس، ريلاكس. نزلي راسك تحت، اخد نفس وتطلعيها. ولو تقدري حطي ايدك على راسك وزقي راسك لتحت. احنا بنحاول نفك كل ستريس من رقبتك وكتفك. بص لفوق، اخد نفس وانت بتطلعيها شد رقبتك، ريلاكس. على الجنب، لو تقدري حطي ايدك على راسك وشد رقبتك، وحركي الايد التانية على الجنب. خدي نفس ولما انت بتطلعيها شدي اكتر، لفي راسك وشدي كمان. اخد نفس وتطلعيها، ريلاكس. وفكي كتفك، لفي كتفك دايرة كبيرة. الناحية التانية، لو تقدري حطي ايدك على راسك وشد رقبتك وخرجي الايد تاني. اخد نفس ولف راسك وشد كمان. احنا بفك كل العضلات اللي في رقبتك. خدي نفس وتطلعيها، لفي دراعتك على بعض وحاولي تحطي ايدك فوق بعض. احنا بنشد العضلات ظهرك من ورا. العكس، حطي ايدك فوق بعض واستمتعي بالحركة. شد عضلات ظهرك. حطي ايدك فوق بعض وزقيهم قدام. شد عضلات ظهرك. فكي نفسك، فكي دراعتك. حطي رجلك قدام وافتحيها. اقعدي مرتاحة، خدي نفس وتطلعيها. اتني جسمك قدام. اخد نفس وتطلعيها. ولو تقدري خرجي ايدك قدام واحدة واحدة، واتني جسمك قدام اكتر، ريلاكس. ومع كل نفس وانت بتطلعيها حاولي تقرب نفسك للأرض اكتر. لو تقدري حاولي تحط كعينك على الأرض. اخد نفس وطلعيها.
ريلاكس أكتر. سيبي راسك. اقفي واحدة واحدة. حطي ايدك على رجل واحدة وارسم دايرة واقف على الجنب. خلي كتفك تحت. ارسم دايرة بالإيدك. اقف على الجنب. دايرة. شد جنبك. كتفك تحت. ارسم دايرة. شد جنبك. هاخد نفس وشد جنبك أكتر. الناحية التانية امسك الأنكل أو رجلك. ارسم دايرة وشد جنبك. ارسم دايرة. اقف على الجنب وشد. خلي كتفك تحت. ارسم دايرة كبيرة. اقف على الجنب وشد جنبك. مرة تاني. اخد نفس وشدي نفسك اكتر وانتي بتطلعيها. اقفي كويس. افردي التانية وانزلي عليها على قد ما تقدري. شدي قدام وتحت في نفس الوقت. اخد نفس وطلعيها. اقفي كويس ولف لورا. شدي نفسك وبص وراكي. اخد نفس وطلعيها. لف على الناحية التانية وكمان بص وراكي. اخد نفس وطلعيها. اوكي. الرجل التانية ديها جوا. افردي التانية. انزلي عليها قد ما تقدري. ريلاكس. وفي نفس الوقت شد قدام وتحت. اخد نفس وطلعيها وشدي نفسك اكتر. ريلاكس. اقفي واحدة واحدة. لف على ورا. بص وراكي. اخد نفس وطلعيها. لف على الناحية التانية. بص وراكي. شدي نفسك. اوكي. نامي على الأرض. خلي نفسك مرتاحة. هاخد نفس وتطلعيها. وانتي بتطلع النفس طلع كل ستريس اللي في جسمك. هاخد نفس وتطلعيها. امسك ركبك وهزي نفسك جنب وجنب. دي مساج حلوة قوي لظهرك. اعملي دايرة بركبك. احنا بنفك كل العضلات هانشك وظهرك تحت. فكي رجلك وحطي رجل واحدة فوق التانية وامسكي ركبتك. شديها على نفسك. اخد نفس وطلعيها. لو تقدري شدي اكتر. ريلاكس. دي بشد كل عضلات حنشك. ارفع رجلك فوق وامسكيها في مكان ما تقدري. شديها على نفسك. اخد نفس وتطلعيها. ارفع مشتك فوق وتحت. فوق وتحت. انزلي رجليكي. حطي ايدك على الارض وشد حنشك فوق خالص. شد كل عضلات بطنك السفلية وحنشك. اوكي. احنا نعمل كل الحركات على الرجل التانية. امسكي ركبتك وشديها على نفسك. اخد نفس وشديها.
انتي بتفك كل عضلات حنشك. ريلاكس. اخد نفس وطلعيها. اوكي، ارفع رجلك لفوق وامسكي في مكان ما تقدري. ارفع مشتك فوق وتحت، فوق وتحت، فوق وتحت. انزلي رجليكي وافردي جسمك على الأرض. ارفع ركبتك وشديها على جنب. افردي ايدك وتحاولي تخلي كتفك على الأرض. لفي على الجنب قد ما تقدري. ركبتك مش لازم تبقى على الأرض. خدي نفس وطلعيها. انتي بتفك كل العضلات ظهرك. امسكي ركبك وحز على الجنب وجنب. مساج حلو. اوكي، على الناحية التانية امسكي ركبتك وشديها على جنب قد ما تقدري. افردي الايد التانية وتحاولي تخلي كتفك على الأرض. ريلاكس، فكي ظهرك. اخد نفس وطلعيها. اخد نفس وطلعيها. حاولي تبص على ايدك. وكمان امسكي ركبك وحز على الجنب وجنب، جنب وجنب. فكي رجلك ونامي على الأرض. خدي نفس وتطلعيها. طلع كل ستريس من جسمك. اوكي، لفي جسمك وقفي على ايديكي وركبك. اسحبي صدرك بين رجليكي. افردي ايدك على الآخر. ريلاكس، فكي كتفك وظهرك ورا. خدي نفس ولما انت بتطلعيها شدي نفسك اكتر على الارض. ريلاكس رقبتك. اقفي على ايديكي وركبك. خلي ايديكي مستقيمة مع كتفك. ارفع جسمك فوق. شد عضلات بطنك السفلية العكس وارفع راسك فوق. العكس، شد بطنك جوه والعكس. ارفع راسك فوق. ارفع يديكي فوق وبص عليها. دخليها تحتيكي لغاية الآخر وافردي الإيد التانية. هنا انت بتفكي عضلات كتفك. أنا بحب الحركات دي قوي عشان تفكي ظهري وكتفي. أوكي، اقفي على إيديكي والناحية التانية ارفع إيدك بص عليها. دخليها تحتيكي لغاية الآخر وافردي الإيد التانية. ريلاكس وفكي كل العضلات كتفك وظهرك ورا. اخد نفس وطلعيها. اخد نفس وطلعيها. اقفي على ايديكي وركبك واسحبي صدرك بين رجليكي. افردي ايديكي على الاخر. شد نفسك. خدي نفس وطلعيها. اوكي، حطي جسمك على الارض. حطي ايدك جنبك
وارفع راسك فوق. شد نفسك لغاية الآخر. شد كل العضلات بطنك وصدرك. خدي نفس وتطلعيها. مبروك، كده احنا في آخر. اقعدي كويس. اخد نفس، طلعيها، فكي جسمك، قولي لجسمك شكرا. باي. أتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش تدوسوا على لايك وسبسكرايب، وكمان ما تنسوش خليكم في بيت. #stay home. باي.